الداخل يجي بزاف طري. شوفوا كيما راه تبان لكم. نتمنى انكم تجربوه وينال اعجابكم وتنجحوا فيه ان شاء الله. اذا عجبتكم الوصفة تاع اليوم ما تنسونيش ب like وتخلوا لي رايكم في التعليقات، وتشاركوا الفيديو مع اهلكم وحبابكم واصدقائكم لتعم الفائدة ان شاء الله. وبالنسبة اللي اول مرة يزوروا القناة ولا اللي مازال ما اشتركوش، نتمنى انهم يشتركوا ويفعلوا زر الجرس هكذا باش يتوصلوا بكل جديد ان شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم الى الملتقى بحول الله. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.